أوقاتكم سعيدة وصحية. موضوعنا اليوم رح نحكي عن تغذية الحامل. للأسف تغذية الحامل فيها عادات غذائية خاطئة، أوقات الأم بتقدمها لبنتها، الحماية بتقدمها للكنة بحيث إنه هي تزيد من أكلها، لأنه هي المقولة المشهورة إنه لازم تاكل عن اثنين، وإنه هي حامل ومشان ما تدوخ وما تتعب. تلاقيها بعد 9 شهور المرأة الحامل وصلت لوزن عالي جدا، في أرقام عم يتوصلوا على 30 كيلو، في أرقام عم يوصلوا على أوزان كتير عالية. المرأة الحامل خلال فترة الحمل دائما نحن الكميل لازم زيادة الوزن لازم تكون بين 8 كيلو ل 12 كيلو، طبعا بيعتمد على وزن المرأة قبل الحمل. كل ما كان وزنها عالي كل ما كان عملية زيادة الوزن لازم ما تكون مرتفعة، ولكن بصورة عامة نحن ننصح انه المرأة تزيد بين 8 ل 12 كيلو، هي زيادة طبيعية وهي زيادة مجرد صارت عملية الولادة رح تقدر تتخلص منها. ودائما المرأة تعود الى وزنها ما قبل الحمل بعد خلال 6 شهور من بعد الولادة. بتقدر المرأة ترجع لوزنها الطبيعي وتخسر وزن، طبعا إذا اتبعت عادات غذائية صحية. من العادات الغذائية اللي كتير الأمهات بينصحوا فيها البنات إنه زيدي كمية الأكل اللي عم تاكليه، ما تتعبي حالك، حتى ما بيخلون يمارسوا نشاط رياضي أو حركة. أول 3 شهور دائما بنقول للمرأة الحامل زيادتك ممكن تكون، حتى أوقات ممكن في كتير سيدات بينحفوا لأنه ممكن يكون في حالات استفراغ، ممكن يكون في حالات قياء، فشوي بيكون كمية التقبل للأكل بتكون أقل. فممكن أول 3 شهور يكون ما في زيادة وزن أو ممكن تكون نحافة. فأول 3 شهور ضروري نحن قدر الإمكان نبلش بعادات غذائية صح، لأنه إذا بلشنا بعادات غذائية صح رح يستمر فترة الحمل ال9 شهور بطريقة صحية. خلال 3 شهور هو بنقسم الحمل ل3 مراحل، المرحلة الأولى ومرحلة ثانية ومرحلة ثالثة. بالمرحلة الثالثة هي اللي بتزيد كمية بتصير عملية زيادة الوزن متسارعة. المرأة الحامل كيف لازم تاكل؟ لازم تاكل بطريقة مغذية بحيث انه هي تعتمد كثير على الخضار، طبعا تبعد عن المقالي، تبعد عن الحلويات. نحاول اذا بدنا ناكل حلو نروح على مصدر طبيعي، يعني التين اليابس هو مصدر جيد للسكر، التمر هو مصدر طبعا عدم الافراط فيه لانه بالنهاية كمان هو سكريات. التين، التمر، مثل ما حكينا، الفواكه ممكن ناكل موز. العصائر لا افضلها ابدا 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 للمرأة الحامل. ناكل فواكه اكل، ما بنعصر شيء. من العادات الغذائيه كمان ننصح فيها المراه نركز على البروتين. المراه تحتاج كثير لبروتين لانه عم ينمو بداخلها جنين، وهذا يحتاج الى كميه منيحه من البروتين، تقريبا لازم ناخذ 70 جرام من البروتين يوميا. البروتين هو مصادره السمك، الدجاج، اللحم، البيض. طبعا في توصيات خاصه بالمراه الحامل، قدر الامكان نوع السمك اللي لازم تاكله لازم يكون سمك مو كثير كبير ولا سمك معمر مشان نسبة الزئبق الموجودة بالسمك، لأنه إذا هي نسبة عالية فممكن تسبب للمرأة تشوهات بالجنين. فالسمك طبعا ناكله، يفضل ناكله مرة أو مرتين بالأسبوع، مثل ما حكيت ننتبه على نوع السمك. نبتعد كليا عن المعلبات، لا ما بنصح أبدا بالتونة أو بالسردين، المعلبات قدر الإمكان نبتعد عنها. طبعا الطعام لازم يكون مطبوخ جيدا جيد كتير، يعني البيض ما بيصير يكون بيعملوه نص استواء، لازم يكون مستوي منيح، نفس الشيء اللحمه لازم تكون مستويه منيحه. اول 3 شهور لازم تعرف المراه الحامل انه هي ممنوعه منعا كليا عن صوده الدجاج او صوده الخروف، يلي بعض الامهات او الحمايات بيقدموها بصوره انه هن عم يهتموا بتغذيه المراه، ولكن هي للاسف بتعمل مشاكل لانه فيها كميه كبيره من فيتامين A، وفيتامين A بيعمل تشوهات كثير للجنين، فهي ممنوعه اول 3 شهور. حتى المراه الحامل الطبيب ما بيبلش يعطيها الحديد الا بعد 3 شهور من انقطاع 3 شهور ليبلشت، حتى وان هي بتعاني من نقص الحديد، لانه كثير بيعملنا مشاكل بتخص تشوهات الجنين. كثير ضروري نركز على الفوليك اسيد. الفوليك اسيد هو عباره عن فيتامين موجود بالخضار الورقيه اكثر شيء. فالمراه بشكل عام، المراه الحامل لازم تاكل بصوره صحيه ومغذيه وتهتم بنوعيه طعامها وكمان بالكميه، ولكن نوعيه الطعام اهم. قدر الامكان المعجنات، هي الشغلات الفاضيه السعرات، مثل فاضيه القيمه الغذائيه، فيها سعرات حراريه عاليه ولكن كقيمه غذائيه ممكن عم تعملنا مشاكل هضميه، ممكن عم تعملنا زياده وزن. من
البدانة عند المرأة الحامل لا يقتصر فقط ضررها على المرأة الحامل، وإنما حتى بيوصل للجنين، حتى الجنين مستقبلا إذا كانت المرأة الحامل زاد وزنها كثير، هي فرصة الطفل إنه يصير عنده بدانة عالية، فرصة إنه يصير عنده سكري خلال الكبر. فموضوع زيادة الوزن عند المرأة الحامل بصورة كبيرة هي موضوع بيمس المرأة الحامل وبيمس الطفل. فمش من هون لازم نتبع عادات غذائية صحية بحيث إنه نحن نخلص عملية الحمل ونحن بأقل زيادة ممكنة.